خرفان وبينا تتلزقون، ونقول عادي كرامة فلان وفلان، بس تتطاولون علينا على البرامج وتفحطون وتقولون البارون ويانا خسران. لا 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 لا، ولك خواتكم تشهدن بكل مكان وزمان، واحنا ان صولات بكل ميدان، ولك اني عمكم كبيركم البارون الفنان، ولك اليوم طابلكم لا احصركم حصرة الجرذان، ولك خواتكم ها تبلع العر والخصين، ولك اني نازل اليوم لا انزل عليكم صاحي ماني سكران، اني عمكم بالشد وياي ادمان، انتو طيازة وكبيركم عندي جبان. اصعدوا مناويج ولد المناويج، خواتكم تنيج بكل المحافظات، وما يحبنا العيور غير شغل الخليج. ولد القعبة اليوم ساحب لكم عير ونازل بيكم هدم، لا اسوي لكم ضجيج. فراخات اليوم ها لا ادفع طيز امهاتكم البريج، خواتكم تحب النيج على الريج. والله اليوم لا اخبصكم خبص اخليكم شجيج. يلا شجيج، تعال الطيز ولد محمود كارثة، مدري احمد السراء، مدري مقاتل الشرقية، مدري ابو عير، مدري ابو بعير الايري، عفوا ابو امير الديري. انت خيتك كلك ها طيز وخاروف. اليوم لا اقف كسختك بالشاطف وابن القعباني كبيرك وكبير اهلك، اختك القحبة ما تاكل الكوس تحب بس الملفوف. اليوم لا ادفع طيز امك رفوف، امك الشرموطة لا خلي صياحة مو بس بحوش المدرسة كلها صفوف. ابن الشرموطة تروح تبوس صرام البنات علاكين مشان يرفعون علي بصمات، واختك تفك طيزة مني ها، يعني كلك فرخ طيز وكتكوت. ابن القعبة اليوم لا اميك اختك بالتابوت، اذا ما هججك انت والك بالبيوت، امك القوادة تشرب عصير البرتقال ها وتقول انا احب اكثر شي عصير التوت. يلا ايه يلا حقها، امك ما تشرب الطعم الا طعم التوت. مسخرة اي والله مسخرة. ايه فريقاتي تكمز وتلطف. تعال القيزتان الجنرال السوري حرامي الكلمات، خيتك كانت تبوق من شيشي كلمات وترفع بين لهالدرجة، خيتك ما بيها عزم، معقول اختك ما ظل بيها حيل من ورا شيشي؟ اي والله فرق شيشي طيازة تصعد علي ابن القوات كلك فرق وديوت. اختك الشرموطة ما تحب الافلام، متعودة على الزمن البروت. ابن القحاب والله اليوم لا افتح طيز اختك شبكة بلوتوث وانت كلك طيز ومعثوث. هيا اصعد يا اخو العاهرات. ابن القحبة اليوم لا اضرب امك عرقة، لا تتكلم كل اللغات، انتو كلكم طيازة وطغاة. انا عمك كفو بالنيك والملقب ابن الفرات، سقارك وسقار اهلك بكل الصفات. والله اليوم لا اليوم اذا اسمع ها مرة ثانية يقمز الا شق عرضة دي حيوانات. تلاميذي تشاو سرسرية.